السلام عليكم. تقرير: الجيش الإسرائيلي يوصي بتهدئة التوتر البحري مع إيران. إن لم تكن مشتركا في القناة فاشترك، وإذا كنت من المشتركين لا تنسى الإعجاب بهذا الفيديو. أوصى مسؤولون أمنيون إسرائيليون خلال مداولات مغلقة عقدت في الأيام الأخيرة بتهدئة التوتر بين إسرائيل وإيران في البحر. تأتي هذه التوصيات على خلفية اتهامات إيرانية لإسرائيل بمهاجمة سفينة إيرانية، واتهامات إسرائيلية لإيران بتفجير سفينة ملكية إسرائيلية في خليج عمان. ونقل موقع ولا اليوم الأحد عن مسؤول إسرائيلي أنه في الفترة التي تبلورت فيها الإدارة الأمريكية الجديدة سياستها، ومن جهة أخرى تجري مفاوضات مع طهران حول اتفاق نووي، ليس صائبا العمل بشدة ضد إيران هذا الوقت للتهدئة. وأشار المسؤولون إلى أن المحور البحري من آسيا إلى إسرائيل حساس للغاية، وخاصة في منطقة مضائق هرمز التي توصف كمنطقة تجارية فيها ردود فعل إيرانية في العقد الأخير، والواقع هناك يمكن أن يتدهور بسهولة. وأضافوا أن رئيس الأركان الجيش الإسرائيلي أفيفي كوخافي يؤيد التوجه نحو تهدئة التوتر البحري. ورجح محققون إيرانيون أمس الجمعة أن تكون إسرائيل وراء الهجوم الذي وقع في البحر المتوسط الأسبوع الماضي وألحق أضرارا بالسفينة الحاوية الإيرانية. والخميس أفادت صحيفة وول ستريت جورنال الأمريكية بأن إسرائيل استهدفت منذ عام 2019 ما لا يقل عن 12 ناقلة نفطية إيرانية أو تحمل نفطا إيرانيا متجها إلى سوريا. في الأخير، إذا كنتم من المهتمين بهذه النوعية من الأخبار لا تنسوا الاشتراك لتتوصلوا بالجديد، وشكرا.